Ultra Beats on the track. أنا من أول يوم بالمعرض هون كصفة كزائر، يعني مبسوط جدا بالشيء اللي عم تنهض فيه سوريا بهالتسارع العجيب الغريب بالتنظيم الحلو بالمعرض. الشيء ملفت، ما شفنا هيك شيء قبل يعني، وعم ننبسط وإن شاء الله سوريا على خير. يعني المعرض، أنا حضرت معارض قبل، بس بهيك تنظيم وبهيك جمالية وبهيك كبر معرض وكل قسم قسمه، شيء منظم جدا جدا جدا، مرتب. نعم. هلا انت كمواطن سوري فعلا شلون كنت تشوف مسؤولين سابق، تشوف مسؤولين حاليا؟ هلا في كثير من الوزراء سمعنا انه اجوا حتى ما حدا عرفهم. تحكي لنا عن اللفتة انت كمواطن سوري. والله قال لك من شوي ونحن عم نجهز لقائنا هذا، شفت بعينك انت مين اللي عدى من شوي، ما بدنا نذكر اسم، ماشي هو وزوجته واطفاله ومن اهم المسؤولين بسوريا يعني على الاطلاق، ما راح اذكر اسمه، عدى وسلم وظل ماشي يعني. والوزراء يعني كلهم على الاطلاق بيجوا، كل وزير موجود بقسمه، من وزارة الثقافة لوزارة الاوقاف. وزير الاوقاف يعني بتدخل انت على وزارة الاوقاف، بتشوف شيء جميل ما شفناه قبل، مجسمات للمعارك عم يشرحوا عن معركة، كل معركة احد، معركة الخندق. تدخل على قسم الزراعة بتلاقي وزير الزراعة، قسم الصناعة بتلاقي وزير الصناعة، كل الوزراء موجودين بين الناس، امر طبيعي، بتساله بجاوبك. هو كمواطن انت شو يعني شو لقيت الغريب الامر؟ لا غير شيء مو معدي علينا قبل، ما نقدر نشوف هيك شيء يعني، عم نشوف هلا هذا الامر وعم نتعود عليه يعني. يعني اول مرة بنشوف المسؤول وهو مسؤول، عم نشوف المسؤول بمكانه وينسأل. وبتساله وبجاوبك وبتاخذ منه وبتستفيد منه يعني. يعني انا امبارح عم اعرض على وزير الصحة، وزير الصحة عم اطلب منه يعني مشفى بلدي، وشفت وزير الري، وزير الزراعة عفوا، شرحت له عن مدينة سفيرة 35,000 هكتار هي السلة الغذائية لمدينة حلب، وتجاوب معي كثير وقدم مقترحات كثير، وانا قدمت له شو نحن بحاجة، وقال نحن جاهزين تجوا لعنا، ونحن يعني كأن عم تحكي مع مواطن عادي وعم تطلب منه طلبات، شيء رائع جدا. بكلمه واحدة شو بتحب تقول؟ بقول انه لازم السوريين نحب بعضنا شوي ونصبر على الحكومة ونوقف معها. احنا ببداية مرحلة يعني 7 8 شهور عم نوصل لهالمستوى هذا، بناء معرض مثل صح المعرض كان جاهز بس كان مهمش مدمر، انا شفته يعني قبل التجهيز ب 20 يوم، اللي بشوفه اليوم ما بصدق الشيء اللي صار، شيء جميل جدا جدا، شيء بيض الوجه، يعني بيعطي صوره حلوة لسوريا، ونحن بنفس الوقت نتمنى كشعب نكون ايد واحدة، نكب الطائفية، نكب كل شيء، ونبدا بصفحة جديدة من عام 2025 كسوريين بدنا نبني بلدنا ونكون احلى بلدان العالم. استاذ انا برايي يعني الشيء اللي شفته، نعم. ما بعتقد في شعب بالعالم بيحب بعض قد ما بيحب بعض الشعب السوري. والله العظيم، وبنساعد بعض، وبنتمنى لسه نزيد المحبة اكثر ونساعد بعضنا ونتغاضى عن عده امور لحتى نبني سوريا. يعني اذا بدنا نحن نضل نحكي بالمفاهيم القديمة، انا خلص انا ابن ال 2025، ابن سوريا الوحدة الموحدة، ما بدنا نضل نقول انا حلب انا سفيري انا كذا، لا نحن كليتنا سوريين ومجبرين نصبر على بلدنا ونتحمل بعضنا لبين ما الله يفرج علينا ان شاء الله. الله يسلمك.